صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويصيبكم هذا الفيديو بصحة جيدة ربي. كما تتشاهدوا البنات، غادي نشارك معكم اليوم ان شاء الله باذن الله، غادي نشارك معكم مسمنات عامرين بالفلافل والشحمه وشوية د البصله كما تتشاهدوا البنات. صافي انا بديت كنطيب فيه، ما شاركتش معكم العجينة، راكم عارفين العجينة ديال المسمن البنات. ودرت وشحرت الفلفله حمراء اللي كاينه عندي شحرتها، اما الا عندك حتى الخضرة تديريها. المهم شحرت واحد جوج فلفلات حمرين ومعاهم واحد البصيله خضاريه والشحمه من طبيعة الحال. وصافي ودرتها بردات في هذيك السبيره. صافي من بعد ما تلقات ليا العجينة غادي ندوز ان شاء الله نتلقى دابا كما تتشوفوا. صافي وغادي تندير وحده وسط وحده البنات، بالنسبة للمبتدئات. اما بالنسبة للعيالات راهم انا عارفه بالله كاينين العيالات حادقين اختي في دارهم ما شاء الله عليهم، كل واحد والطريقة اللي كيخدم بها. هذه هي الطريقة باش نخدم انا المسمنات عامرين البنات. ايوا وصافي كما تتشاهدوا انا دابا درت طيبت مسمنات عاديين البنات، مع كثرت العجينة درت العاديين، قلت اللي ما بغاش هذوك اللي عامرين ياكل هذوك العاديين البنات. صراحة تكال كامل لا العاديات لا اللي هكا بالشحمه تبارك الله، راكم عارفين بارد الحال، شكله جوج شكله ثلاثة، ودرنا goûter وعشاء. ايوا صافي البنات كما تتشاهدوا صافي غير ان شاء الله. صافي بعد ما درت هذيك عمرتها غادي نطلق هذه حتى هي، وغادي ندير وحده وسط وحده. كنتمنى من الله يعجبكم la vidéo ديال اختكم، وما تبخلوش عليا بواحد ال like اختي الحبيبة. الا كنتي كتفرجي مرحبا والف مرحبا، هبطي يا اختي ديري لي هذاك ال like، اش خسره حتى شي حاجة، غادي تهبطي لتحت وغاديري لنا ال like. الا باقي ما مشتركاش اشتركي عندنا، مرحبا والف مرحبا. قناتكم البنات دار داركم. بالنسبة للمبتدئ، بالنسبة للناس الجداد، اما بالنسبة للناس القدام المتتبعات ديالي الوفيات راهم عارفين بلا دار دارهم والقناة قناتهم، بلا بكم راه حنا ما تنسواو حتى شي حاجة البنات، حنا بكم باش مستمرين، حنا غاديين في المسيرة ديالنا. كنتمنى من الله يوفقنا فيها. راكم عارفين اليوتيوب راه شي حاجة صعيبة يا البنات، راه ما يحس بك على اللي عنده قناة، راه باش تصوري فيديو وتمونطيه وتتقاديه راه شي حاجة، وتتلوحي وتتبي المشاهدة عندك هابطة. راه حنا غاديين صابرين الحمد لله والشكر لله. علاش لا شي نهار حتى حنا القناة ديالنا تطلع وتولي من قناة ديال اليوتيوبرزات ان شاء الله يا ربي، بفضلكم وبفضل الله سبحانه وتعالى. وصافي البنات كما تتشاهدوا غادي ان شاء الله كما تتشوفوا غادي صافي حنا غادي نطيبو كامل، وغادي نخليكم دابا مع الفيديو، انا راجعه لكم. انا رجعت معكم البنات كما تتشاهدوا. صافي انا قربت ان شاء الله غادي نسالي. سمحوا لي البنات ما حيدتش الصوت للتليفون. غادي نسالي ان شاء الله كما تتشاهدوا البنات. غادي نكمل دوك المسمنات ان شاء الله، وغادي ندير لهم واحد البريريت ديال اتاي مشحر يا اختي بالشيبه، وان شاء الله غادي نحط لهم يديروا ال goûter كما قلت لكم، goûter وعشاء. صافي هادشي اللي كاين البنات كما تتشاهدوا. غادي نسالي ان شاء الله دوك المسمنات، درتهم كبار البنات. عندي هاد المقله هادي عندي كبيرة يا البنات تبارك الله، كندير هكا عوض ما نبقى ندير دوك المسمنات الصغار غادي يشدوا ليا الوقت راكم عارفين. صافي وتندير هاد المسمنات كبار البنات. صافي هكا فاش تنبغي نحطهم صافي كنقسمهم على جوج، كل هكا اللي ما قادش يكمل وحده كيهز النص. وصافي هادشي اللي كان البنات. كنتمنى من الله يعجبكم المسمنات ديال اختكم، علاش لا، وتكتبوها ليا في le commentaire كما تتشاهدوا البنات. صافي غادي نسالي ان شاء الله دوك المسمنات كما قلت لكم، راه هما كيتسناو بفارغ الصبر باش نحط لهم ال goûter بحكم راه كاين البرد هاد الايامات. وهادشي اللي كان البنات. الى عجبكم la vidéo ما تنساوش تكتبوا لي شي commentaire ات زوينين بحالكم. وكما تتشاهدوا كما قلت لكم صافي غادي تنخليهم تيتقرملوا مزيان البنات. تندير لهم شوية ديال الزيت وكنخليهم، تندير بوطه مهيله البنات، عافية خفيفة باش تيطيبوا مزيان البنات، وكيجيو مورقين كيجيو زوينين تبارك الله البنات، ما شهيتكم فيهم. وصافي البنات بقات ليا دابا عاشي وحده اللي بقات ليا غادي نكملها ان شاء الله، وغادي ندوز نوريكم مسمنات كي جاو يا سلام تبارك الله، جاو زوينين البنات. راكم عارفين كل نهار ورزقو، كل نهار وتنديروا شي حاجة. اما المسمن راه كياكل الزيت تبارك الله، راكم عارفين بحكم الزيت دابا غلات. ايوا هادو هما المسمنات ديال اختكم، هذا المسمن عادي وهذا بالشحمه تبارك الله جا غزال. شوف هاد الصغيرة تبارك الله كي جات، قالت لك بنتي هذه هي ديالي يا ماما. صافي وغادي ندوز كما قلت لكم عمرت لهم، سمحوا لي البنات، عمرت لهم واحد البراد ديال اتاي بالشيبه. صافي وغادي ندوز ان شاء الله دابا نحط لهم يديروا ال goûter. ايوا تنتمنى من الله يعجبكم la vidéo ديالي، وغنقول لكم مع السلامة.